ماكو احلى من حياة المدينة. رحت واشتريت لي موبايل ابو الخمس كاميرات وقميص وبنطرون، وافتر لك بالسوق والعالم تباوع علي، تدراني هيبة من امشي. والله لازقين بهاي الدشاديش ومفضحيننا. ما تقولوا لي شنو فيلمكم؟ فكوها شوية. هجم بيتك عم، الناس تباوع عليك، لا لبسك مهرفل. ترى ذاك اليوم شلت المدينة. لا تحكي على العرب، العرب ياما خرجت مهندسين وأطباء، وأحسن شي دا نشتم هوا نقي، مو مثلك قاعد 150 متر وناس فوق ناس وحسرة عليك شوفة الحديقة. اركد اركد، رحت لك يومين صرت لي مثقف. شو تقول ابو سما؟ هذا من باع قاعته وصارت بجيبه كم فلس، قام يشتري لي موبايل خمس كاميرات، بنطرون مرقع، وترى صرت مثقف. لو ما ادري وين تطير ردك ومردودك على هالقرية هاي، وخاف ترى تصرف فلوسك وترجع تقوم تدور من اخوتك ورث وهاي السوالف، فاقطع نفسك ما تصير مثقف. عين انتو جاي تحجون، انتو لا طابين قهاوي لا طابين مولات، احنا بالنسبة لنا قهاوي مولات نظل نفتر الوجه الصبح. مو بس هاي، هذا بنطروني اللي تقولون عليه مرقع ب50 دولار أنا مشتري، والموبايل ب1,700,000. عمي لازقيلي بالدشاديش، دشاديشكم 5 بربع بالكاظمية. انتو هنا يقعدكم الديش، احنا هناك بالدعش يلا نقعد. بالدعاش؟ الدعش عيني هاي من وقت عيني؟ الساعة صباح تحكي هيك سوالف؟ احنا عيني تطورنا، صارت عندنا مدارس وتبليط، واطفالنا يقعدون الساعة بالدبعة يقعدون يروحون للمدرسة، مو بالدعاش. يستهزئ بينا. انت تدري قعدة الصبح صحة، احنا من نقعد ونشتم هذا الهوى العليل تسوى الدنيا وما بيها. ذول اهل المدينة الحكي ما يفيد وياهم. خلنا نروح لان انا باكر عندي قعدة الساعة ددة.